لف شوي. هلا بتقولي هيك ماشي الحال؟ ماشي الحال، أخي الصغير رجالي وعم بسمع كلمتي. طبعا إذا بتتركيني أعمل شعري هيك. لا تعمل هيك والله خربتون. مو هيك لابلي أكتر، يلا اعترفي. ما بعرف ليش أنا معذبة حالي. شو صاير لك نهال؟ ما في شي. شو تراجعتي بسرعة؟ لأنه لسه أنا بدي جهز حالي. يلا إذا بتسمح لي أنا رايحة ألبس. وقفي شوي، لسه ما تدربت على الشي اللي بدي أحكيه لما يجي المصور. قول يلي بيطلع من جواتك، لا ترتب شي. نعيما حبيبتي. الله ينعم عليك. شو رأيك؟ طالع بتاخذ العقل. شكرا إليك، أنا عم استناكي برا. طيب. سمر جاهزة؟ لا بدها شوي. خليني اشوفها شو بدها تلبس، خايفة تروح تلبس نفس اللون أنا وهي. انتي شو عم تعملي؟ شو جنيتي؟ بتوقع شو عم بتفكري، بس انتي ماما عم تغلطي. شو انتي عم تضحكي علي؟ نهال كانت رح تفهم لو ما الله سترها، رجعتي كذبتي علي. سمر، انتي وعدتيني انه رح تشيلي من حياتك وتنسيه بالمرة. وطي صوتك. يعني استغليتيني. شوفي سمر، أنا ساعدتك على أساس بدك تنهي كل شيء، لكن ليش وعدتيني؟ ضحكتي علي؟ خلص ماما اهدي شوي. والله ما عم صدق، معقولة تكوني غبية وضعيفة لهالدرجة؟ انتي ما عندك إرادة؟ كيف ما عم تقدري تقاومي هالشي؟ لا وأنا مثل الغبية عم أعمل جهدي مشان نفذ وعدي ونخلص من هالقصة بقى، عم حط حالي بوضع خطر، بس انتي لسه عم تعملي يلي براسك. كل شي عملته طلع على الفاضي، ما تغير فيكي شي لهلا. ما رح جاوبك. ما رح تتخلي عنه أبداً، ما هيك؟ طيب ما عم تفكري شو رح يصير بالنهاية؟ لك والله مو مستاهلة يا سمر. يا الله بدها تجنني هالبنت. لكن لك فكر رح يتغير كل شيء. بالله؟ انتي رح تحرقي حياتك إذا استمريتي هيك، شو ناوية تخسري كل شيء؟ هن ما رح يتزوجوا. لساتك ما عم تقدري تتقبلي الهزيمة، لسه متحمسة. رح تخلينا نخسر من ورا تفكيرك. مهند بحبني وما رح يتزوجني. هذا غبية، غبية.